السلام عليكم احبائي، كي دايرين؟ لاباس؟ كنتمنى انكم تكونوا بخير وبصحه جيده. سمحوا لي بزاف حيت غبت عليكم لحقاش خويا كان مريض. وبالتالي كنت مشغوله معاه ما قديتش نصور حتى شي فيديو. واليوم قلت غادي نصور الفيديو ديال اليوم غادي يكون عباره عن خرجه في الطبيعه اللي غادي نحكي لكم عليها. فقبل ما نبداو الحديث ديالنا ما تنساوش تدعموني بواحد اللايك وشير، واللي مازال ما اشترك يشترك في القناه، وواحد الكومنت اسفل الفيديو في حاله عجبكم، وضغطوا على الجرس باش اي فيديو جديد يوصلكم نتوما الاولى. كما عارفين اننا كنا بزاف هاد الخرجات، رفقه الاخوه ديالي والام ديالي طبعا. ولكن دابا بحكم انه كان فصل الشتاء، شهر واحد كانوا فصل الشتاء، اذا ما كناش كنقدروا نخرجوا لحقاش كان الشتاء كطيح كتصب، وفي اي لحظه تقدر تطيح علينا الشتاء، اذا ما كناش كنقدروا نخرجوا. ولكن دابا بحكم انه دخل شهر 3 الشمس واخا باقي شويه داك الريح وداك الشيء، ولكن الشمس على كل حال كاينه، والربيع حتى هو راه في الارض. وقلنا علاش اليوم ما نخرجوش وفي نفس الوقت نشارك معكم هذا الفيديو. انا صراحه فرحت حيت غادي نشارك معكم هذا الفيديو، وكنتمنى انه يكون الى الاعجاب ديالكم ان شاء الله. ومستقبلا الى درت شي خرجه حتى هي تكون بحال هكا غادي نشاركها معكم. مع اصلا ملي غادي يكون الربيع غادي يكون الوقت مزيان، وغادي نقد ندير انني معكم بزاف ديال الخرجات. وكنتمنى ان الخرجات ديالي تكون كتعجبكم والفيديو ديالي. وصافي هادشي ما كان. ودابا وصلنا للنهايه ديال الفيديو ديالنا، وصلنا للنهايه ديال الخرجه ديالنا. كنتمنى ان يكون عجبكم، واخا صراحه وقت قصير ماشي بزاف، ولكن واخا كنتمنى انني مستقبلا ندير شي فيديو جديد ويكون اطول. وكنتمنى ان الفيديو ديال اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم، وما تنساوش تدعموني بواحد اللايك وشير وسبسكرايب وتفعلوا الجرس باش اي فيديو جديد يوصلكم، وان كومين اسفل الفيديو، وادعوا مع خويا بالشفاء ان شاء الله. ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله، وشي حاجه جديده وتكون محسن ان شاء الله. وبسلامه.